انا من وين؟ من السعودية. انا طيب قبل شوي ايش قلت لي انا؟ انت؟ ايه. ايران. ايران؟ إيه. بس انا لساني ايراني؟ اي. كيف ايراني وانا اتكلم عربي معك؟ ها؟ انا اتكلم عربي. متعلم. متعلم. شو اسمك انت؟ سجاد. والنعم بيك سجاد. يا صف انت سجاد؟ خامس. خامس. رايح سادس؟ لا الخامس. رابع رايح خامس. اي. ما شاء الله عليك يا سجاد. بس انا من السعودية. ها؟ عبد؟ سجاد انا من السعودية. لا ايران. من القطيف. هاني القطيف، منطقة في السعودية اسمها القطيف. لا ايراني. ايراني؟ على هواك سجاد. ليش مصر ايراني؟ ايراني مبين من حكي. يا بيه ريقوا عندنا اليوم. يعني حكي ايراني يعني؟ على هواك يا سجاد، بعد الله يحفظك. بس انا من القطيف اقول لك. ها؟ انا اقول لك سعودي ومن القطيف، ما انا ايراني. لا لسانك ايراني. يلا وشكلي؟ ايراني. ايراني بعد؟ يلا رحم الله والديك يا سجاد. ان شاء الله عليك يا سجاد. هاي نبثها؟ كيفك؟ الله يحفظك ان شاء الله. بثها. كم يوم اللي عليكم في الخدمة؟ كم يوم تخدمون هنا؟ كل الايام. لا كم يوم صار لكم؟ يعني من كم يوم؟ 3 ايام. كم؟ ها؟ 4 ايام، 5 ايام. لا هواي. هواي؟ 6 ايام، 7 ايام. ماكو زوار قبل 6 ايام. ها؟ ماكو زوار قبل 6 ايام. لا ايش 5 ايام. المنطقة هذه. ها؟ نفس المنطقة. هنا وين؟ وين؟ هاي هي هناك السادة. هي السادة. من الأمارة؟ من الأمارة؟ من المدينة. من المدينة؟